عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بحدثكم عن كارثة بيئية خطيرة جدا في شمال المدينة. هذا نخل الروثانة. روثانة المدينة وادي طويل جدا من أودية المدينة في شمالها في قرية اسمها المندسة. طبعا لاحظوا النخل كأنه على جال النيل، وهذا دليل على قوة المياه اللي يسقابها. طبعا المياه يا شباب اللي يسقابها لا تفكرون انها موية من النيل، هذه موية الصرف الصحي، موية البيارات أجلكم الله تسقابها هذه الأودية. هذا الوادي نخل يمين ويسار مد البصر، مد البصر، روثانة المدينة المنورة. هذه الجهة الأخرى والنخل فيها. طبعا دحين نوريكم الموية. هذا النخل الوادي طوله قريب من 50 كيلو، كله يسقى من هذه المياه. لاحظوا النخل كلها تسقى من مياه الصرف الصحي مباشرة. لا أدري يعني وزارة الصحة كيف سمحت بهذا الشكل؟ وين الوزارة؟ وين وزارة التجارة؟ وين حماية المستهلك؟ وين حماية المواطنين اللي واثقين في روثانة المدينة المنورة؟ يعني شيء كارثة، فعلا كارثة. الآن أوريكم الموية والماطور، وطبعا مواطير مش ماطور، أكثر من 500 مزرعة كلها تسقى من هذا الماء. أكثر من 500 مزرعة، إذا بقلل أنا أقول 500، كلها تسقى من موية الصرف الصحي مباشرة. هذا المواطير، هذا الماطور، وهذا الماء يمر وسط المزارع. الماء الآسن وسط المزارع يمر. لاحظوا الجفال والوساخة، موية صرف صحي وروثانة المدينة. تحية لوزارة الصحة.